سلام الله عليكم أعزائي تلاميذ سنة ثانية متوسط. أهلا وسهلا بكم معي في هذا الفيديو التي سنرى من خلالها نماذج لوضعيات إدماجية خاصة بموضوع لا ليجند أو الأسطورة. يعني راح نشوفوا نماذج قصيرة راح تعاونكم، وانتم من فضلكم حاولوا ديروا نماذج خاصة بكم، وأنا يعني نساعدكم بهذا النماذج حتى يكون العمل في المستوى. يعني انتم تبذلوا جهد وأنا راح نعاونكم، يعني وهذا كامل في مصلحتكم انتم. فوالا راح نشوفوا اليوم le soleil et la lune، الشمس والقمر. تبعوا معايا. Autrefois, la lune et le soleil ont vécu ensemble, heureux d'être liés l'un à l'autre par une forte amitié. في قديم الزمان القمر والشمس عاشوا مع بعض سعداء لكونهم يعني مرتبطين، يعني واحد فيهم مرتبط بالآخر بعلاقة صداقة قوية. هنا فقط راهو خطأ مطبعي، اكتبوا l'un à l'autre L apostrophe. Voilà. Ils ont passé une bonne partie de leur journée à parler, rigoler et à se promener. وكانوا يقضون جزء كبير من يومهم في التحدث، الضحك والتنزه. À cause d'un jour de froid, les deux amis se sont disputés. وبسبب يوم بارد الصديقين تخاصما. Se sont disputés يعني من المخاصمة. Depuis ce jour, le soleil et la lune se succèdent dans le ciel. يعني منذ ذلك اليوم هما تفرقوا في السماء. Le soleil apparaît le jour et la lune apparaît le soir. الشمس تظهر في النهار والقمر يظهر في الليل. فوالا، نتمنى تكون فادتكم هاد الوضعية. كما راكم تشوفوا راهي قصيرة بزاف، يعني من التلاميذ في التعليقات خلاولي باش ندير لهم نموذج قصير. ان شاء الله يفيدكم هاد النموذج. كذلك راح نخلي لكم في هذا الفيديو نموذج ل أسطورة سيدي فرج، ديجا شفناها في الفيديو السابق. فقط حاولت اني نعاودها لكم، ممكن كاين تلاميذ ما شافوهاش. كذلك راح نخلي لكم جزء من أسطورة يعني درناها من قبل، هي تاع بقرة اليتامى لا فاش دي زورفلان. كذلك راح نخلي لكم هنايا الجزء يعني باش تستفيدوا منهم اكثر. فقط ما تقطعوش لا فيديو، كملوها للاخير، لاني انا هنا رايحه نودعكم وانتم كملوا الفيديو للاخير. فوالا، اترككم في رعايه الله وحفظه، وسلام الله عليكم. تابعوا معي اعزائي التلاميذ. كما راكم تلاحظوا معايا، اول شيء اخترت اني نحط صورة لميناء سيدي فرج كما راكم تشوفوا معايا. يعني هذا ننصح به باش يكون البروجي تاعكم يكون عنده قيمة، ويبين باللي التلميذ اهتم بالعمل تاعو. يعني العمل لازم يكون عمل متقن وجميل. فوالا، لهنا نبداو نحكيو أسطورة سيدي فرج. تبعوا معايا. La légende de Sidi Fraj. La légende raconte qu'il y avait un homme vieux appelé Sidi Fraj qui vivait à l'ouest d'Alger au 6e siècle. هنا الأسطورة تحكي أنه يوجد رجل عجوز اسمه سيدي فرج، كان يعيش في غرب الجزائر العاصمة في القرن السادس عشر. Un jour, un pirate espagnol nommé le capitaine Roque est venu à Alger et enleva Sidi Fraj pour le vendre comme esclave. يعني في ذات يوم يعني كان هناك قرصان إسباني اسمه الكابيتان روك، أتى إلى مدينة الجزائر العاصمة وأخذ سيدي فرج حتى يبيعه كعبد، يعني في سوق العبيد. Après une nuit de navigation, le pirate remarqua que son navire n'a pas bougé de sa place. وبعد ليلة كاملة من العمل والحركة، القرصان لاحظ أن
قاربه le navire هو القارب لم يتحرك من مكانه. Il est resté bloqué dans le port. وبقي يعني بلوكي في الميناء يعني ما قدرش يتحرك. هنا نواصل. Alors Sidi Faraj demanda aux pirates de le libérer pour pouvoir démarrer. إذن سيدي فرج طلب من القرصان أن يحرره حتى يستطيع التنقل أو أنه يعني ديماري ويروح يمشي. Mais malgré cela le navire n'avança point. ولكن بالرغم من أنه القرصان حرر سيدي فرج لكن le navire لم يتحرك من مكانه. La raison est que Sidi Faraj avait oublié ses babouches sur le navire. والسبب أنه سيدي فرج نسي حذاءه في القارب. لي بابوش هما هذوك يعني البليغات ولا كيما نقولوا حنا في الشرق البشماق اللي يلبسوه. Frappé par le pouvoir du Saint-Homme, le capitaine Rock demanda à Sidi Faraj de lui pardonner et de le garder auprès de lui. يعني وكان مصدوم من قوته من قوة أو يعني الرجل الحكيم. لو سان هذه معناتها هي في اللغة الفرنسية معناتها القديس، ولكن احنا في اللغة العربية تاعنا نقولوا الولي الصالح. الكابتن روك طلب من سيدي فرج أن يسامحه وأن يبقى بجانبه. Enfin, le pirate prononça la shahada et s'est converti en islam. في الأخير القرصان نطق بالشهادتين يعني أصبح مسلم، يعني ارتدى للإسلام، رجع مسلم. هو ما كان كافر ورجع مسلم. Il décida de vivre avec Sidi Faraj dans la prière et d'adoration de Dieu. وقرر أن يعيش مع سيدي فرج في الصلاة والتقرب من الله. Les deux saints sont morts dans le même jour, à la même heure. والرجلين الصالحين توفيا في نفس اليوم وفي نفس الساعة. هذا فيما يخص أعزائي التلاميذ أسطورة سيدي فرج. نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا. فوالا. لا باش دي زورفلان هي كيما نقولوا في الدرجة تاعنا هي أسطورة شعبية أو قصة شعبية، هي بقرة اليتامى. هنا حبيت نستوحي منها ونعطيكم يعني ملخص هاد الأسطورة ونستعملوا فيها الكلمات اللي عطاونا في التمرين. تبعوا معايا. La légende dit qu'une femme et avant sa mort lègue une vache à ses deux enfants. الأسطورة تقول أنه كانت هناك امرأة وقبل وفاتها ورثت بقرة لأطفالها الاثنين. يعني امرأة قبل ما تموت ورثت ولادها بقرة خلتها لهم. Leur père, qui était un homme pauvre, se maria à nouveau. أبوهم كان رجل فقير، يعني أعاد الزواج أو تزوج من جديد. Les gens de ce village savaient que l'animal les aide par son lait. الناس أو سكان هاد القرية يعلمون أن الحيوان يعني الانيمال هي ترجع له لافاش. فوالا الانيمال هذه هي لافاش تساعدهم بحليبها. يعني لافاش كانت تساعد هذوك الأطفال بإعطائهم الحليب. Et elle les sauvait chaque fois des maux de leur maître qui ne les aime pas. وكذلك كانت تنقذهم كل مرة من شر زوجة أبيهم التي لم تكن تحبهم. لاحظتوا معايا لهنا هادو